أشياء يجب معرفتها عن فقدان الشهية في 6 أسئلة. السؤال الأول: هل فقدان الشهية مرض شائع عند الأطفال؟ تشير الدراسات إلى أن 1 من كل 3 من الآباء يصفون طفلهم بأنه عديم الشهية. بادئ ذي بدء، من المهم أن نوضح بوضوح ما يعنيه مفهوم فقدان الشهية بالنسبة للعائلة. السؤال 2: في أي مواقف ينطبق عليك الأطفال الذين يعتقد أن لديهم شهية؟ هل الجوع والشهية نفس المفهوم؟ الجوع هو رغبة في تناول الطعام لتلبية الاحتياجات الفسيولوجية. من ناحية أخرى، فإن الشهية هي الرغبة في تناول الطعام، والتي يعتقد أنها تنشأ مع الرغبة في التعلم وتكرار المذاق اللطيف المتمرس والرضا الذي يوفره، والذي له أيضا أساس نفسي. نظرا لأن الشهية يتم اختبارها وإدراكها بشكل مختلف تماما بين الأفراد، يجب الكشف عن تصور الأمهات حول هذه المسألة بالكامل. حتى المواقف العادية يمكن في بعض الأحيان أن ينظر إليها على أنها غير طبيعية من قبل الأمهات اللواتي يكون الدافع الأقوى لإطعام أطفالهن. بالإضافة إلى مشاكل الأعضاء وأجهزة الجسم، والتي نسميها عضويا، فإن الأخطاء السلوكية والصعوبات النفسية في بعض الأحيان قد تكمن في فقدان الشهية. لذلك فإن فقدان الشهية شكوى تتطلب تقييما متعدد الأبعاد. السؤال الثالث: كيف يتم التدخل الأول للأطفال الذين يتقدمون بشكوى من فقدان الشهية؟ أولاً، من الضروري إجراء فحص جسدي شامل حتى نتمكن من تحديد ما إذا كان هناك تأخير في النمو أو النمو. بعد فحص جميع أنظمة الأعضاء وتقييم النتائج المحتملة للأمراض، نطلب الاختبارات المعملية إذا لزم الأمر. بالإضافة إلى ذلك، من الضروري تحديد ما إذا كان هناك فقدان حقيقي للشهية. إذا كانت الأم تشعر بالقلق، فقد تواجه صعوبة في الرضاعة، ولكن هذا يمكن أن يشير أيضا إلى مواقف أخرى إلى جانب فقدان الشهية. لهذا السبب، نطلب من الأمهات ما لا يقل عن 3 أيام من مذكرات التغذية والتحقق من ملائمة السعرات الحرارية والمحتويات الغذائية والكميات. أشياء يجب معرفتها عن فقدان الشهية في 6 أسئلة. السؤال الرابع: ما هي الأمراض التي تسبب فقدان الشهية؟ قد تكون هناك بعض الأمراض التي نعرفها بأنها اضطرابات عضوية بسبب فقدان الشهية. أكثر الحالات شيوعًا التي نراها هي الحديد والزنك وحمض الفوليك ونقص فيتامين B12، والتي تؤدي أحيانًا إلى فقر الدم. حالات التسرب من المعدة إلى المريء، والتي نسميها الارتجاع المعدي المريئي، وهي من أمراض الجهاز الهضمي، والحساسية الغذائية، والتهاب المعدة، والإمساك، والأمراض الميكروبية أو غير الميكروبية للأمعاء، والأمراض الطفيلية، والعديد من الأمراض المزمنة، والتوحد، وأحيانا الأمراض الشبيهة بالسرطان يمكن أن تصاحبها شكاوى من فقدان الشهية. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يؤثر سلبًا على الشهية في حالات مثل اضطرابات البلع بسبب التخلف العصبي أو الحركي، واضطرابات إفراغ المعدة. بعد إجراء التشخيص، يتم تطبيق علاج السبب. كل عطلة شاملة فوق الماء في فيلا في جزر المالديف، بدون تأشيرة. كلوب ميد بخبرة 70 عامًا. السؤال الرابع: هل يجب عرض كل طفل مصاب بفقدان الشهية على الطبيب؟ نعم بلا شك. من الضروري إثبات أن الأمراض أو النواقص التي ذكرناها للتو غير موجودة، وبدء العلاج إن وجدت. على الرغم من أنه قد يبدو بسيطا، إلا أنه قد يكون في بعض الأحيان تحذيرا من حالة خطيرة. السؤال الخامس: هل يوجد فقدان للشهية حتى بدون المرض؟ إذا كان الأمر كذلك، كيف يتم تحديد ذلك؟ ما الاختبارات التي يتم إجراؤها؟ هناك أيضا فترات ينظر إليها على أنها فقدان الشهية، والتي نراها بدون مرض أو نقص، والتي نعلم أنها طبيعية.
على سبيل المثال، إحدى هذه الفترة هي الفترة ما بين سن 1 إلى 2 سنة، حيث يتباطأ نمو الطفل وتقل الحاجة إلى العناصر الغذائية، فتقل كمية تناول الطعام، ويصاحبها أحيانا الخوف من تذوق طعام جديد. في سن 3 إلى 5، المجموعة التي تأكل بعض الأطعمة التي نسميها أقل انتقائية، آكل متذمر، ولا تتذوق بعضها على الإطلاق، وفي بعض الأحيان يمكن أن تهيمن عليها مشاعر مثل العناد والغضب والقلق، تشكل في الواقع جزء كبير من أولئك الذين يتقدمون إلينا لفقدان الشهية. من ناحية أخرى، يمكن لبعض الأطفال أن يحققوا نمواً كافياً بمغذيات أقل مما توقعه آباؤهم بسبب تركيبتهم الجينية. وبالتالي، فإننا نراقب أطفالنا بانتظام ونتابع مدخولهم من السعرات الحرارية ومعدل النمو. محتوى الوجبة حسب عمر الطفل، نحدد عدد وكمية الطعام ونتحكم فيما إذا كانت هذه الكميات توفر التطوير، نحدد البدائل التي يمكن أن تحل محل طعام لا نستهلكه، ونزيد السعرات الحرارية في الطعام ونثري محتوياته بالحصول على الدعم من اختصاصي تغذية عند الضرورة. إذا تأثر النمو والتطور، فيمكننا دعمه بالمنتجات الغذائية للأغراض الطبية. السؤال السادس: بماذا تنصح العائلات؟ اقتراحينا الأول هو التحلي بالصبر، لأن حل مشاكل التغذية يتطلب الصبر والوقت. التغذية المتجاوبة ستجعل عملنا أسهل. من المهم جدا التوقف عن التغذية والتغذية من كونها نشاطا مرهقا ومزعجا، والجلوس على المائدة معا منذ الطفولة، لتحديد أوقات التغذية والمحتويات الغذائية، ولكن ترك الكمية للطفل. يجب السماح للأطفال بإطعام أنفسهم منذ الطفولة المبكرة، ولا يجب الإصرار عليهم عندما تظهر عليهم علامات الشبع. أشياء يجب معرفتها عن فقدان الشهية في 6 أسئلة. يتعلم الأطفال من خلال النمذجة والرؤية. قد يكون من الأسهل على الوالدين تناول الأطعمة الصحية، واستهلاك الأطعمة الصحية أمام الطفل، وإشراك الطفل في عملية تحضير الطعام، وتجربة الأطعمة التي لا يريدها الطفل بأشكال مختلفة ومرة تلو الأخرى عن طريق وضع بعض الوقت بينهما. لا ينبغي أن ننسى أن تناول الوجبات الخفيفة والوجبات السريعة في سن ما قبل المدرسة سيقلل من الشهية. في هذه الفترة من المناسب عمل خطة تغذية مثل 3 وجبات رئيسية ووجبة رئيسية واحدة، لإزالة الوجبة إذا لم تبدأ في الأكل خلال 15 دقيقة عند وضعها على الطاولة، بحيث لا تتجاوز 20 إلى 25 بعد دقائق من البدء في الأكل، وإزالة الطعام عند تجاوز هذه المدة. التأخير في الانتقال إلى الطعام الصلب، وإعطاء الطعام على شكل ملاط، واختيار الطعام من قبل الأسرة، وإطعام الطفل في وقت مختلف خارج طاولة الأسرة، ولعبة أو شاشة تسبب تطور سوء التغذية. فقدان الشهية، الذي يبدأ بعد سن 1 ويبلغ ذروته في 18 إلى 24 شهرا، يمكن أن يكون ناتجا عن الخوف من طعام جديد. في هذه الحالة، يوصى بأن تحاول الأسرة تناول الطعام المرفوض على الأقل 10 إلى 15 مرة في أوقات مختلفة وأشكال. بالإضافة إلى ذلك، فإن النظام الغذائي المتنوع للأم من الحمل وما بعده سيسهل على الطفل التعود على الأذواق المختلفة. نظرا لأن الطفل يبدأ في التعرف على الأطعمة التي تتناولها الأم المرضعة مع حليب الثدي، فسيكون من الأسهل قبول هذه الأطعمة عندما يبدأ الطفل في عملية التغذية التكميلية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.